على بالي كامل تحبوا السهل والبنين والحاجة اللي طيب في جهة واحدة بلا ما نكثروا الماعن ونبقاو نقلبوا ونعسوا. هاد ال plat في ال four يجي معسل والبنه فيه تتقاطر، وين تتلفلي نوض نديرو اسهل منه ما كاش. نروحو نديرو la marinade، واش فيها؟ راس توم، فنجان تاع الماء، ربع فنجان تاع الزيت، فليفله حميمره تكون حلوة، الملح، القزبر، فلفل كحل ومغرفه تاع la moutarde، ونميكسي كلش. نصيحة، ما تزيدوا ما تنقصوا، ديروا نفس التوابل، النتيجة رهيبة. الخضرة اللي ديما نستعملها هي البطاطا، نكون قطعتها شرائح تكون شوية خشينه، لوبيا وزروديه. الدجاج اذا توفر، واذا ما توفرش صدقوني حتى الخضرة وحدها بهذيك la marinade تجي بنينه. بعد ما دخلت لها مليح التتبيله، نحطهم داخل هذيك السنيوه تاع زمان اللي كي نطيبوا فيها الحلو ولا المالح، يخرج لكم اكثر من رائع. شوية تاع الزبدة من الفوق، نغطيه ويروح للفرن على 180 درجه من ساعة لساعة ونص، وانتوما وجدتوا ابن صينية الخضروات، كل شي طايب زبدة ومعمر بالبنة. جربوه. سلام.